الحمد لله الذي علمنا كيف نحمد. الحمد لله الذي علمنا كيف نحمد. والصلاة والسلام على من سماه ربه في القرآن محمدا وأحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله واحد في صفاته لا شبيه له، واحد في ملكه لا شريك له، واحد في ذاته لا قسيم له، وهو الإله السيد الصمد الذي صمدت إليه الخلق بالإذعان، الكامل الأوصاف من كل الوجوه كماله ما به من نقصان. وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمدا رسول الله هو خير من خلق الله، هو خير من عبد الله. يحدثكم عن نفسه صلوات ربي وسلامه عليه ويقول: بينما أنا بين النوم واليقظة إذ جاءني جبريل وميكائيل، وقال جبريل لميكائيل: يا ميكائيل زن محمدا ب10 رجال. ضع محمدا في كفة وضع 10 من الرجال في كفة. قال: فوزنت بهم فرجحت بهم، أي فضلا وكرما وخلقا وأدبا وعبادة. قال: وزنه 100. قال: فوزنت بهم فرجحت بهم. قال: وزنه ب1000. قال: فوزنت بهم فرجحت بهم. فقال جبريل لميكائيل: يا ميكائيل دعه، فوالذي بعثك بالحق لو وزناه بأهل الأرض جميعا لرجح بهم. إنه محمد رسول الله. صلى عليك الله يا نورا على الدنيا تجلى، صلى عليك الله يا فجرا على الدنيا أطل. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، كلمات مختصرات. استمعنا من سورة لقمان، وهي سورة مكية، أي أنزلت على أطهر قلب خلق الله، قلب محمد رسول الله قبل الهجرة الشريفة. ودائما السورة المكية تعنى بالحديث عن العقيدة وعن البعث والنشور. سمعنا وصايا لقمان لابنه، وكانت أول وصية له: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. لماذا كان الشرك ظلما عظيما؟ لما نزل قوله تعالى سورة الأنعام: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. قال الصحابة: يا رسول الله، وأينا لم يظلم نفسه؟ ولكن الأمن هم مهتدون. وأينا لم يظلم نفسه؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. قال: يا رسول الله، أينا لم يظلم نفسه؟ قال: ليس هذا، ولكن كما في قوله تعالى: إن الشرك لظلم عظيم. إذن فهذا الظلم هو ظلم الشرك. ولماذا كان الشرك ظلما عظيما؟ لماذا؟ لأنه ما معنى الظلم؟ أن تضع الحق في غير مكانه، أن تضع الحق في غير مكانه. وحق العبادة لمن؟ لواحد، هو الله. الذي يستحق العبادة واحد، هو الله جل جلاله. ولذلك عندما تضع العبادة لغير الله، عندما تكون العبادة لله، من فعل هذا فهو ظالم. لذلك كل كافر ظالم. وليس
وليس كل ظالم كافر. كل كافر ظالم وليس كل ظالم كافر. فالكافر ظالم. لماذا؟ لأنه أعطى الحق لمن لا يستحق. عبد شجرا عبد حجرا عبد شمسا عبد قمرا. ولذلك يوم القيامة بشرى لنا جميعا، يوم القيامة ينادي منادي ليذهب كل واحد مع من كان يعبد. فاللي يروح ليعبد الشمس، والشمس ماذا ستعطيه؟ القمر يروح للقمر، اللي بيعبد حجر ويعبد شجر، اللي بيعبد فأر الفئران في الهند معبد فيه 40,000 فأر يعبد بقر. فيذهب الجميع وتبقى أمة التوحيد واقفة في أرض الموقف في القيامة، في ساعة القيامة. فتسألهم الملائكة من تنتظرون وقد ذهب الناس؟ فيقولون إن لنا ربا كنا نعبده في الدنيا ولم نره. فيقال لهم هل تعرفونه إذا رأيتموه؟ فيقول نعم. ويقال لهم كيف تعرفونه وأنتم لم تروه؟ فيقولون إنه ليس كمثله شيء، إنه ليس كمثله شيء. إذن إن الشرك لظلم عظيم، أنه أعطى حق العبادة لغير الله عز وجل. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. الذي خلقكم، من خلق يستحق العبادة، من وهب يستحق العبادة، من أعطى يستحق العبادة. ولذلك قل الحمد لله. خطاب العقل. والجماعة العقلانيين دول تعبوا. تعال تسمع خطاب العقل مش خطاب النقل بقى. ما هو النقل ليه وليك. احنا موحدين بالله، لا اله الا الله محمد رسول الله. استدل لك بآية من القرآن، بآية بحديث من السنة. لكن الغير المسلم اجيب له خطاب عقلي. تعال اسمع، تعال. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. استفهام بقى. خير أما يشركون. طب من عبدوهم من دون الله ماذا فعلوا؟ ماذا قدموا؟ اسمع بقى. أمن خلق السماوات والأرض. هو اللي خلق يعبد، اللي خلق يوحد، اللي خلق نزل له نعبده بما أمرنا، نتعبده ما أمرنا. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله؟ أين هو؟ قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. ولو كان في آلهة تانية هم فين؟ إذا لابتغوا إلى العرش. يطلعوا ربنا يقولوا تعالى انت واحد نحن معاك اهو. رحمة الله على الشعراوي قال هم موجودين ومش موجودين إله دين. طب سمعوا ولا ما سمعوش؟ طب إن كانوا سمعوا طب لماذا لم يذهبوا يصعدوا لصاحب العرش جل جلاله؟ طب إن كانوا ما سمعوش يبقى آلهة نايمة على ودنهم. ما تنفعش آلهة، ما ينفعش. ولذلك يعني مما يستأنس به أن طارقا طرق الباب على فرعون وكان إبليس خبط الباب كده على فرعون. ففرعون بيقول له مين؟ قال له يخيبك إله مش عارف مين اللي بره الباب. انت لا عر أو والله انت إله مش عارف مين اللي بره. مين هو الإله؟ الإله يسأل. ولذلك يعني نسأل الله العفو والعافية. ولذلك أنت كموحد بالله عقلك أعلى وأطهر وأنظف من الذين صعدوا القمر ولم يعلموا أن الله واحد لا شريك له. نعم أنت بالفطرة قلت هو الله واحد لا شريك له. ينفعش. يبقى الذي خلق هذا كله أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون، يعني يعدلون بالله غيره، يساوون بالله غيره. أمن جعل الأرض قرارا، خطب عقله، وجعل خلالها أنهار وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله؟ أكثرهم لا يعلمون.
اين هو هدهد اله فين؟ ولذلك لما اغرق الله فرعون ومن معه قال له ايه؟ فاليوم ننجيك ببدنك ليه؟ لتكون لمن خلفك آية. ليه؟ لأن فرعون لو أغرق والجثة لم تظهر ولم يلفظها الماء الخارج، هيقولوا ايه بقى؟ ده راح يمارس بقى الملك من السماوات العلى والكلام منه. لا، إلهكم جيفة، إلهكم جيفة، دوست على الجيفة. ايه لتكون من خلفك هذا هو إلهكم جيفة. يبقى ايه؟ أمن خلق السماوات، أمن جعل الأرض قرارا، أمن يجيب المضطر إذا دعاه، من غير الله؟ ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله؟ فلما ذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله؟ تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟ هاتوا برهانكم، أين دليلكم أن هناك إلها مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. الشرك ظلم عظيم لأنه جعل الحق لمن لا يستحق العبادة إلا واحد، هو الله الواحد. ثم تضمنت الوصايا الأدلة على أنك وحدت الله. ما هو التوحيد ده مش باللسان ولا مش كلام بس. ولذلك انت في الاخر قرأ ايه؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض ليقولن اللهم. قال هبل ولا اللات ولا العزى، اصلا مش هيبلغ هبل، هم عارفين. اما هي مشكلته، المشكله عنه في الكفر ايه؟ الالوهيه. ما هو ربوبيه الرب اللي خالق ربنا، بس الاصنام دي بنعملها عشان تقربني الله ايه؟ زلفى. عنهم كفر في الايه؟ في الالوهيه. ما هو الايه؟ الايمان اقسام، التوحيد اقسام ثلاثه: توحيد الايه؟ الربوبيه، توحيد الالوهيه، توحيد الاسماء والصفات. توحيد الربوبيه ان تؤمن ان الله رب كل شيء، خالق كل شيء، مالك كل شيء. الالوهيه ان تؤمن ان الله هو الواحد الذي يستحق العباده وحده. الاسماء والصفات ان تؤمن ان الله له الاسماء الحسنى والصفات العلى. اذن فالذي امن هذا الايمان يا بني انها ان تك مثقال حبة خردل، دي على ايمانك ان تخشى الله في السر والعلن. اجعل ايمانك يا بني اقم الصلاة. من اقام الصلاة فقد اقام دينه، ومن هدم الصلاة قد هدم دينه. واختم بكلمة لا تنسوها وبلغوها: من ليس عنده صلاة ليس عنده اسلام. من لم يصل لله فلا تحدثني عن صيامه ولا عن صدقاته ولا عن عمراته ولا عن حجه ولا عن صلاته. لا تحدثني عن شيء لا طالما انه لا يصلي. الذي لا يصلي لا يقبل منه لا صرف ولا عدل. هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: اول ما يسأل عنه العبد في قبره صلاته. اسمع: فان صلحت صلح العمل كله وان فسدت فسد العمل كله. اسأل ربي جل في علاه ان يجمعنا هذا الجمع في الجنة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها انت خير من زكاها. عشان ما نطولش على الناس بس، عشان ما نطول، معلش لا تعرف ما نطولش على الناس بس، حتى لو نطير على الناس 10 كتير. يا بني اقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر. الصلاة يا حبيبي، الصلاة. شوف، منذ 38 سنة وأنا أتشرف بالدعوة إلى الله. قد لا تخلو، وقد للتحقيق مش الاحتمال هنا، قد لا تخلو محاضرة أو خطبة أو كلمة من الكلام والحديث عن الصلاة. لا طالما أنك تصلي فأنت موصول بالله، وإذا كنت موصولا بالله فلا تخف من شيء.
لا تخف من احد، لانك مع من؟ مع مالك الملك. يا اخي اللي معاه كارت بتاع مسؤول بشري طيني ترابي، ها، يقول لك ده انا. فكيف من كان معه الله؟ ولذلك موسى عليه السلام لما قاله قومه وكلام حقيقي حقيقي بالمادة بالمحسوس، قالوا ايه؟ إنا لمدركون. ليه؟ لأن وراهم أمامهم بحر تتلاطم أمواجه، وخلفهم فرعون ومعه 600,000، وقالوا 1000 يعني مليون، 600,000 جندي بسلاحهم وعدتهم وعتادهم، وهم امامهم البحر. لا نجاة لا نجاة لا نجاة. قال موسى، هم قالوا إنا لمدركون، وهذا بالمحسوس واقع. ماذا قال موسى؟ كلا أتقولها بملء فيك وقد تكذب بعد لحظات؟ لا، لن تكذب. لا أقولها بقوتي ولا بحولي، ولكن إن معي ربي سيهدين. إن معي ربي سيهدين. وذلك يعني من اللطائف في التفسير أن العلماء قالوا لما قال حبيب محمد هو في غار حراء لأبي بكر إن الله معنا، المعنى. وموسى قال إن معي. قالوا لم يضل أبو بكر بعد رسول الله كما ضل بنو إسرائيل بعد موسى. إن الله إيه؟ إن الله معنا، إن الله معنا. فأنت في الصلاة في معية الله يا أخي بالله عليك، وأنت في سجودك أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. بالله عليك إذا سجدت لله قل ما شئت وبأي لغة. هو الفرنساوي والإنجليزي هو بيلعب لغة، بأي لغة، لأنك في السجود أقرب ما يكون عبد ربه وهو ساجد. اسكت واعبد، ادعو ربك دائما وأنا أدعو هذه الدعوة. اللهم لا تحرمني من السجود لك على وجهي حتى ألقاك، لأن السجود على الوجه غير. في مرة كسرت رجلي، يعني عافاكم الله، كسرت رجلي مرة وقعدت يومين مش قادر اسجد على وجهي، مش قادر، انا مش حاسس بالصلاة، وتحاملت ورحت نازل على وجهي. خلاص انا السجود على الوجه معنى كأنك جعلت مواطن العزة كلها فيك لله على الوجه. ولذلك الذي لا يصلي لن يعيش هذه الروحانيات كلها ابدا، ولا هذه المكاسب ابدا. لماذا؟ انه بعيد عن الله. وكذا كلما كنت قريبا من ربك بصلاتك له كلما عافاك، كلما اذا سألت اعطاك، اذا استغثت اغاثك، اذا استعنت اعانك. اسأل ربي جل في علاه ان يجمعنا هذا الجمع في الجنة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اشف مرضانا وارحم موتانا ولا تخيب فيك رجاءنا يا رب. قد عجز الطبيب فداونا يا رب، قد قلت حيلتنا فتولنا يا رب. أكرمنا ولا تهنا يا رب، زدنا ولا تنقصنا يا رب. يا من لا يرد قضاءك إلا قضاؤك، رد بدعائنا قضاءك وكل قضاؤك أرحم الراحمين. يا من لا يرد قضاءك إلا قضاؤك، رد بدعائنا قضاءك وكل قضاؤك أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهذا المتوفى وارحمه رحمة واسعة تستغرق كل ذنوبه، فلا تبقي عليه ذنبا يحاسب عليه. اللهم صل وسلم وبارك على البشير نبينا محمد.